تلبيخ هيك يكفي هون على الجناب. هون على الجناب تلبيخ يكفي هون. ايه فاتحة روح الشحيد. ادعوا له يا شباب، ادعوا له. ادعوا للشهيد. حلو معاه. خلاص حتى لو عبد الرحمن ما في مشكلة عموله والسكر غضب يقوى ما في مشكلة نهائيا. لا إله إلا الله. بإذن الله تعالى نوافق فيها بإذن الله تعالى.